السلام عليكم متتبعين العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلكم تكونوا مزيانين. معكم وصفات اكرام ام محمد علاء. ايوا غادي نتجمعنا انا وصحيبتي وخايتي فتيحه. ربي يخليك. والله ايوا نجلسوا شوية. شحال ما- شويه. ان شاء الله يا ربي. نقول لكم السلام عليكم. شحال ما جمعنا. السلام عليكم متتبعات العزاز، لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ ديال اختي اكرام، نتمنى تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. عواشركم مبروكه. دابا حنا كنقول عواشركم مبروكه، عواشركم مبروكه. الله يدخلوا عليكم بالصحة ان شاء يدخل الله. عليكم رمضان بالصحة والهنا وراحة البال ان شاء الله يا ربي. خواتاتي، باش كتمنى في حياتكم، وما تنساوش تشجعوا اختي اكرام، j'aime و partage ان شاء الله يا ربي. هيا معكم في اليوتيوب ان شاء الله، وتحط لكم فيديوهات راه عندها ما تقولي يا البنات، غير شجعوها باش تحط الفيديوهات، تقولوا لها هجموا عليها في التعاليق، راه ما كتبغيش تحط الفيديوهات. ان شاء الله يا ربي. والله عندها صراحة الله داك الشيء غزال واعر، وحق الله العظيم، ولكن كتعكس. ربي يخليك. كتعكس تصور. لا، هما دابا التصاور اختي، عندي المونتاج اللي كندير، المونتاج اللي تيشد ليا. اي بحال الصفا غزال اختي، شاركي مع الطريقة مع المتتبعات العزاز الصفا. صف نديرها حتى هي وما نديرش بحال ديال ماما. نديرها حتى هي وما نديرش بحال خالتي حاده اللي دارت في السبوع وجدان. تا انا اختي واخا كنعيا نديرها ما كتجيش بحال ديال الوالدة. عرفتي شي جبتها للدار يومين وانا نسخن فيها وناكل. وبنينه. بنينه. واحد البنه في شكل صراحه. والله. كنتي حداها ياك؟ مشيتي كي درت لها واقيلا. كنت معاها، درنا انا وياها. زعما شتي الطريقه؟ ايوا شتا، غير هي كتجي في يدها جاتها بنينه. سبحان الله. مع ديك الزبدة كانت عاوتاني، وعرفتي ما شاء الله. انا زدتها واحد الحاجه، درتها ليها، زدتها اناناس. هي ما كديرش فيها اناناس، كدير فيها هي سميتو، كدير فيها تمر. وانا درت لها فيها اناناس، عرفتي كي جات؟ هذاك ديك السوعده ديال السوع ديال وجدان، وجدان دابا كما صافي تزوج. باقي التصاور ديالي عندها. عرفتي واحد الرزيزه درناها مع واحد تبارك الله، درت السفه واللحم والدجاج، خيرات الله تبارك الله، وداك الشيء واعر، وتهلينا في الناس ما شاء الله، ما نقولكمش. ما شاء كلشي طلع زوين والله، الا كلشي طلع فن تبارك الله. دابا واحد الحلوه، اي ديك الحلوه، واحد سلو اللي ما نقولكمش. كانت كتقول خالتي حاده مسكينه ماشية سميتو ماشية للسماره وكتبكي وكتقول لي دير هاد السطال كله شكون ياكلوا معانا؟ ناكلوا انا وبنتي، يا ربي تجيب شي اللي ياكل معايا تسلو. والله الا كاينه حتى ما قدينا، فين ما مشيت تحط لينا، فين ما مشيت تحط لينا سلو دائما. قلت لها شوف سبحان الله، هاد الفيديو ها انت كنتي كدايره كاع ما كنتش كنعرفكم ديك الساعة. سبحان الله. فاش دارتو ما كنتش كنعرفكم ديك الساعه، كنت لا ما كنتش كنعرفكم مباشره، كنعرفكم على اليوتيوب. فهمتي؟ صح، اول مرة ديك الساعة كنتعرفوا فاش جات عندي الاسبوع اكرام، قبل الاسبوعين كنت مازال حامله. اييه. تعرفنا. حنا تعرفنا. زعما قبل الولادة، قبل الاسبوع تعرفنا، تلاقينا وانا راه حامله ديك الفيديو. باش قطعنا الفيديو باش نفهمكم، انا اللي كنت كنهضر وقيلا ما عرفتش كنقول. شاده فيها اسراء. هذا الفيديو اللي حطت ديال سلو تحط قبل، حيت خالتي حده كانت دارته بشي شهر تبارك الله، عاد باش جات على فاتحة. انا تفرجت هذا الفيديو هذا، ولكن فوقاش تعرفت على فاتحة كانت حامله جات والدها عندي، جات عندي. كانت حامله بوجدانه. فاش كانت حامله بها تبارك الله راه تعرفنا وتلاقينا في السماره ما شاء الله. عاد عرضت عليها السبوع. ايوا ديك السعدات اصلا ماشي هي قضية العراضه، هي العراضه انا معروضة قبل السبوع. عرفتي شي علاش؟ حيت فاش زيدات مشينا للسبيطار معاها، يعني فهمتي شوية. انا ما فيش معروضة، انا راه كنت بحال اختها. فهمتي؟ مشات معايا مسكينه، هي مشات معايا فاش بكيت وهي خرجت من السبيطار. يعني حنا ماشي القضية ديال العراضه داك الساعة، هو هادشي اللي كاين. عرفتي راه واحد الوقفة وقفات مع اختي اكرام ما ننساهاش والله العظيم. عرفتي واخا رد لها، واخا ندير اللي ما درت لها، والله ما رد لها داك الخير. عرفتي راه اختك اللي بنت امك وباك هي اللي غادي توقف معاك ديك الوقفة. ايوا شوفي حتى الدنيا هانيه ماشي مشكل. انا بكل فرح عارفه خالتي حاده فاش جات مسكينه، عارفه ما عارفه حتى شي واحد، وكانت كتقول يا ربي، هي الدعوة ديالها كتقول يا ربي، كانت كتقولها يا ربي تجيبي شي بنت الناس اللي مسكينه اللي توقف معانا، وراني ما فاهمه والو هنا في سماره وهذه وهذه. وكنت كنخايل حتى الوالدة ديالي ملي كانت كتمشي عند اختي لتازا، راه هكا كانت كتقول يا ربي يطيح في شي ولد الناس اللي يوريني الضرب بالزربه، شي طاكسي ولا شي حاجة، فهمتي؟ وكنت بحال كذا كتبقى تدعي معاها حتى خالتي حاده تدعي معايا تدعي معايا. المهم هادشي اللي كاين. عرفتي فاش بني الوجع ديك الساعة قالت لي وصلي على اكرام جي، قالت لي انا بديتي ما مشيت معاك بعدي. شو انا نقول لكم، كانت 4 ديال الصباح، ياك كانت 4 ديال الصباح، وقلت لها شوفي خالتي ديك الساعة ديك الليلة كانت معروضة عندنا الهنايا، وخالتي حده تعطلت تبارك الله هنا، كانت بقات شهر وزيادة، وكتقول ليها شوفي نتمنى يا ربي غير تخرجي مع الاكرام منها تولدي هاد الليلة زيدي. تصوروا دابا حنا تعشينا سالينا ومشينا مشيناها، عرفتي دوربناها كحطه. عرفتي كيمشيوني يا صفاء، كيمشينا عرفتي كنا وقفت نقول لهم صافي قليل الوجع، هذيك تقول لي لا زيدي تمشي. انا نقول ليها شوفي علاش ديك الوجع خالتي حده، راه ما نسمح لك لا دنيا الاخيرة ما تصوني عليا واخا تكون 3 الليل. وفعلا 4 الصباح وكنعقل هذيك الشتيوه طايحة غير كنسجل واحد الشتيوه مزيان. سبحان الله. والله العظيم. ومشيت وتلاقى لي مصطفى مسكين الله يذكرو راجلها الله يرحم والديه، جاو الطوموبيل عندي ومشينا تبارك الله وركبنا. وحاجه واحدة اللي دعيت معاها قلت لها سير الله يعطيك ولاد اسراء بنتي الله يسهل سهلة. عليك. سهلة. وعقلت عرفتي تبارك الله دخلت الوجه كيدير الله اكبر. سبحان الله العظيم. سمعنا وين هادي باش غير صورة الطبيبة فوقاش نجيب لها الملايه ونجيب لها تسمع. انا سبحان. كنت شوفوا راه خالتي انا وخالتي حدا نطلبوا الله في داك البرد والبرد البرد والشتيوه كطيح وراجلها وواحد السيد مسكين، وكنقول يا ربي ربي تبارك الله ما كملتش ساعة ما شاء الله بلاصة ما شاء الله. ايوا المهم انا حنا عملنا لكم واحد شوية واحد القصة واحد شي شوية وصافي و تبارك الله الصلاة على النبي عليها كبرات. ما شاء وهي الله. مرزطانه. تبارك الله. الله. ايوا المهم نخليكم حتى ديك الساعات ونكملوا ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. وصراحة دوزنا واحد العشية زوينة. المهم هذه واحد الكيكه دابا نقول لصفاء تديرها لكم، راه بلا بيض بلا حتى شي حاجة واقتصادية. وهذه واحد الكيكه اللي كتجي معالكه تبارك الله ما شاء الله، والحريشه عادية والسفه تبارك الله راه غنية للتعريف، راه كلشي كيعرف ليها. وهذه واحد بنتي اسراء مع لاله وجدانه. ايوا بصحتكم وشكرا. وجمعنا شي شوية مرة غندير لكم في هاد الفيديوهات. السلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي باي.